الكمية ديال les épinards اللي شريت جاتني كثيرة على الحشوه، بقى لي منها هادشي هذا. غنوريكم الطريقة ديالي باش غادي نحتفظ بها. Déjà غسلاها بالماء والخل، كنخليوها راقده في الماء والخل، ومن بعد كنقيو ليها دوك الريوسه ديالها اللي تيكونوا هنايا، تيكونوا مشتبين شوية قاصحين، كنحيدوهم وكنغسلوها مزيان حتى كيولي الماء ديالها صافي، ما فيه لا غبرة لا بخوش لا حتى شي حاجه. كنقبط هاد الكمية اللي بقات ليا، ما غاديش نستعملها دابا، كنستفهم بحال هكا وريقات بحال هكا، كنحطوهم في بواطات، يا اما اللي ما عندوش بواطات دوك الرقاقين بغى يدير غير البلاستيك حتى هي ممكن. المهم انكم ما تخليهمش مخربقين مع بعضياتهم، هكا كتفرقوهم طبقات باش فوق ما بغيتو كتجبدوا غير الكمية اللي محتاجين. مثلا انا عوله نديرها في حشوه ديال السيجار ولا بريوات، غادي نجبد غير وباغي غير نسم بها، ماشي نديرها ما تجينيش كثيرة. غادي نجبد مثلا غير جويجات بحال هكا، والاخرين غادي يبقاو في الفريغو. بغيت la soupe غير كنسم بها la soupe، راه غادي ندير غير هاد الكمية هذه، راه كافيه يعني في الطنجره كاملة باش كتعطي غير النسمه ديالها. الا كانت عندكم ديك l'appareil باش كتحيدوا النفس من البلاستيك مزيانه، ما كانتش عندكم كاينه واحد الطريقة واحدة اخرى ب la paille، دابا ما غاديش نقدر نديرها حيت صايمين. كتسدوا كلشي وكتخليو غير واحد الجهة اللي مفتوحة، وكتبداو تصفوا ديك الريح ب la paille بفمكم، ولكن هذيك الطريقة ما غاديش نديرها دابا لاننا صايمين حتى المرة اخرى. المهم راه تكونوا فهمتوني ال principe ديالها كيفاش. مرة اخرى ان شاء الله ملي ما نكونوش صايمين نوريكم كيفاش نديروا ليها. المهم صافي كنطويوه بحال هكا. كنحاول نفرغ غير هكا بيدي، دابا ما عنديش البديل. في الحالة ديالي انا ما عنديش مشكل، لان اصلا غادي ن consommer هاد الكمية في السيمانة. صافي كتجينا بحال هكا وكتحطوها في المجمد، وكيف ما قلت لكم فاش كتبغيوها كتجبدوا غير شوية اللي محتاجين.